السلام عليكم، معكم الياس شكري في another pro video. والفيديو اليوم عنده علاقة بالايفون 14 Pro Max. هادو بجوج شنو سبابكم؟ chargeur. هاد الحالة هادي اش غادي نقولوا؟ نسميوها chargeur عصفورين ب chargeur واحد. اودي راني كنبغي نقولها ونعاود، نقولها ونعاود. اخوان اللي كيستعملوا الايفون، راه ماشي غنقول لك عاد رخصو تخلينا نصورك. حالة كاين واحد النوع ديال الناس اللي كتقول له الثمن ديال ال chargeur ال original، كيقول لك لا ودي راني صبطو عا بالقد والقد. راه les chargeurs د الايفون كاين ما يقارب هنا في المغرب 36 موديل اللي كاين، كاملين كيشبهوا لبعضياتهم، تفهمنا؟ هادشي كامل اللي كنوريك انا دابا، هادو ما شي حاجة اربعه، حتى واحد فيهم ما اصلي، وكاملين كيشبهوا الاصلي 100%. هادو تيشبهوا الاصلي 100%. بحال دابا هذا master copy، نجبدو لك تيطابق الاصلي 100%. ورد معايا البال، هذا كتبت فيه OR باش نوريك هذا original 100%. كاينين وحدين في China اللي emballé نفس l'emballage، شتيه؟ نفس l'emballage، نفس الكتبه، نفس العالم كامل، تفهمنا؟ واضحين واضحين. دابا الموضوع ما فيه ان هاد التليفونات كيرجعوا لواحد الصديق، وهذا الصديق باعوا لهم حرفي اللي هو صديق ديالهم وديما معاهم. فراه هذا اللي يعني ان الحرفي اللي شمتهم في chargeur. كنقول هادشي باش نقول لك ان حتى الحرفي حتى هو كان العصا، بمعنى ان فاش يجي عندك واحد fournisseur كيخرج فيك عيني، خويا شوف هذا chargeur عادي، هذا شوية طالع، هذا خويا l'original، وتيخرج فيك عينيه، surtout لما كنتيش كتعرف تميز بيناتهم. راه التمييز صعيب بزاف، انا كنعاود وكنقول راه صعيب بزاف. راه غادي تجي واحد الحلقة اللي غنوريك كيفاش تميز l'original من ال fake، وصعيب بزاف. هو المدرح، فين هو d'origine؟ شوف شوف، كيتشابهوا لواحد الدرجة ما يمكنش. غتقول لي الثقل، لا علاقة الثقل. واحد فيهم كيزيدوا فيه حديده، واحد انه كيكون origine كيزيدوا فيه حديده باش يولي ثقيل بحال d'origine. خويا عمر، بغينا نسولوك كانك تقني، شنو هو l'original وفين هو l'imitation؟ اخويا اش غنقول لك، هادشي كيتشابه صحيح. هادو راه بحال بحال، هي بجوج وراه واحد- origine، هي بجوجهم imitation. ولا راه واحد d'origine وواحد imitation؟ ما عرفتش اخي شنو، كيبانوا لي كاملين بحال بحال، هادو بحال بحال، ما كاينش شي فرق بيناتهم. ما كاينش شي فرق؟ لا، ما كاينش. راه غادي نوري الطريقه، واخا غنوري الطريقة كاين اللي ما غيعرفش يخدم بها، معليش. فالطريقه اللي خرجت جديدة واللي هي اللي حاليا كتبان ليا فعال ما يدار، alors هي ان فاش اذا عندك programmeur ال V1S Pro، راه كتشري واحد ال DAC خارج جديد. ال DAC شنو هو الدور ديالو؟ الدور ديالو هو كي vérifier ال cables، لا بغيت تبرونشي تبرونشي. دابا نخلي لكم واحد المقتطف هنا نيت. كت vérifier به ال cables واش original ولا لا. وكاين عندهم هنا راه ajouté واحد l'application جديدة عندهم هنا نيت، هو ديال ال chargeur. ها هو هنا، كتبرونشي ال DAC وكتعطيه ال chargeur وهو كيحدد لك واش original ولا لا. راه كنقول original ولا لا، راه ماشي بال serial، يعني راه ماشي كيبرونشي كيقرا ال serial كيقول واش original ولا لا، لا، كيشوف ال output ديالو، التخريجه ديال ال chargeur واش stable ماشي stable. عندها معايير باش كنعرف ال chargeur واش اصلي ولا لا. لهذا يصعب التقليد ديالو فاش يكون عندك programmeur اللي هو اخر الصيحات ديال les programmeurs اللي هو ال V1S Pro، تفهمنا؟ فهذا موضوع هضرنا فيه كواك وصافي. ندوزو لموضوعنا، خاصنا نحاولوا نريباريو للناس هاد جوج ديال التليفونات وديال الله الخير. Let's go. من بعد السخين ديال التليفون ولا كيستعمل ال tool اللي هو كيرتاح فيها. هادي tool كنت شفتها مؤخرا وما ندمتش عليها. دابا وصلنا للكارت ميرات. فالكارت ميرات هما لداخل فين عندهم المشكل، و déjà وسبقوا لحت فيديوهات على شنو اللي كيوقع لهم في هذه الحالة هذه. غير هو التذكير انها انت chargeur. اللي ما ساوي حتى حاجة par rapport بالثمن ديال ال réparation. حنا كنهضروا على réparation اللي طالعه يا اخي. ال chargeur كان غيكلفك تقريبا قل ب3 الاضعاف من انك طيح في هذا المشكل وتولي تريباري بزباله فلوس. Let's go. Bien sûr، شحال واحد غيسولني: الياس، باش عرفتيهم circuit charge؟ راه ماشي كنلحقو كنقول circuit charge، راه bien sûr كندوز على واحد ال diagramme، راه ما سجلتوش، راه كنعرف شنو اللي واقع تما، فهمت؟ عاد كنحدد واش هو circuit charge بالفعل او لا ماشي circuit charge. يعني راه ماشي كنجي كنقول راه circuit charge قبل ما انني نعبر، قبل ما انني نتيستي بال power supply قبل. غير هو كمختصر وصافي، غير هو اللي استنتجت انهم بجوجهم circuit charge. هادشي اللي كاين. ال preheater 220 degrés، نتسناوها تسخن ويدير لها الخير. راه فاش كنهضر على هاد les vidéos دوكا راه باش ما طيحش في الحالة هادي غتولي مخلص تمام طالع بزاف وها انت باقي ما خديتش ال chargeur original، فهمت؟ راه فاش كنقول هاد les vidéos دو كندير هاد les vidéos هكا، انا راه الفرحان في هادشي كامل. راه انا اش غادي نتخلص وغنضرب l'affaire وهادشي اللي بغيت، ولكن راه en même temps راه هادشي اللي ما بغيتش. راه ماشي اي واحد خاصو يطيح في هذا المشكل هذا. راه كاين اللي كيكون جاي مثلا ماشي عنده 14 Pro Max، راه قادر على التكلفة ديالو، راه كيجي cadeau. واخا كاين اللي اخوه من بعد ما نجح شراه ليه، ولا اختو شراتو ليه، ولا والديه ولا. فهذا لا يعني انني غنشري لك تليفون تديباسي 1000 دولار. ها هو تليفون مديباسي 1000 دولار، انك انت غادي تنوض تشري chargeur ديال 200 150 درهم ولا شي حاجة وتستخدم endommager تليفون بزباله فلوس وتولي حاط عليه في ال réparation الثمن اللي طالع بزاف. فلك ان تتصور. نصيحة ما دات ما جابت، الله يدير الخير. بالنسبة ليا فاش كنكون تنهضر، اعز حاجة عندي نهز circuit اصلي 100% من carte mère اختها، وديال الخدمة اللي كتعجبني. يدير الله الخير. الموضوع ما فيه هو نتاكدوا ان التليفون من بعد ما ركبنا له circuit charge كيتشارجا. نديرو شي test غير بالطبقه الفوق. الطبقة الفوق بوحديتها كافيه باش تثبت ليك واش كيتشارجا ولا لا، وراه تشعلو كاع وتيستيه. ما عدا الا كان فيه شي passcode ما غاديش تلقى كيفاش تدخل لداخل. Et voilà، هنا طلع لي ال signe ديال ال charge وانا كنشوف السحب ديالو اللي هو 1.4 1.22 ampères. Alors صافي، التليفون تيتشارجا والاولاني داز. غندوزو مباشرة نشوفو الثاني شنو تيعاود. التذكير ان هذا هو تيتشارجا، ندوزو لاخر تاعو. سالات المهمة بالنسبة للايفون الاولاني، وكيف ما كتشوفوا ال charge كيتشارجا، ما عندناش غرام ديال المشكل. Voilà، سالينا العمليه. التليفون كيتشارجا وتيسحب 2 امبير ديالو وما كاين حتى شي problème يذكر. فهذا ما كان. فتجنبوا ال chargeur ال fake اللي ماشي original، لحقاش النتيجة ديالو كتكون كبيره. كان معكم خوكم الياس الشكري، نشوفكم في another video. Peace out.